ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على رسول الله وآل رسول الله. إن شاء الله تكونوا ملاح، صباح الخير عليكم، إن شاء الله نهاركم مبروك. اليوم درت سلطة باردة، ولادي راهم ياكلوا برا، les carottes وال betterave، البطاطا و les œufs و les tranches de salami، les tranches de saucisson، معها الخبز تاع الدار. السلام عليكم.